السلام عليكم. انا النهارده موجود في ايفنت اودو 2024. ان شاء الله في الايفنت ده هعرض لكم كذا بارتنر من اودو اللي موجودين. ليه تستخدموا اودو، والبارتنر ده نفسه ممكن يفيدك في ايه. وهتكلم برضو مع اللي بيمثل اودو هنا يشرح لنا اودو نفسها بتعمل لنا ايه. انا كمثلا عميل اشتغلت مع شركة، اودو نفسها هتعمل لي ايه لما اشتغل مع الشركه؟ هل بتساعدني في حاجه ولا بس خليني ابيع البيعه، اشتري السيستم وخلاص؟ يلا بينا نشوف اليوم هيمشي ازاي. انا اسمي محمد مصطفى، بشتغل مدير للشركات الاستراتيجيه في شركه اودو. احنا اتسالنا ليه اودو. اودو هو اوبن سورس اي ار بي. احنا بنشتغل على المشاريع، وطريقتنا في تنفيذ المشاريع بتكون باكتر من طريقه. عندنا طبعا شق زي ما انت كنت بتسال دايركتلي معانا، وعندنا جزء تاني اللي هو بيكون عن طريق الشركاء. الجزء اللي احنا بنقدمه ان احنا بنتاكد ان احنا عارفين كويس ايه الاحتياجات بتاعتك في البيزنس، ايه الحاجات اللي انت بتدور عليها، وايه البين بوينتس اللي موجوده عندك، عشان نقدر نوصل لك سولوشن يساعدك ويحل لك مشاكلك في البيزنس، سواء كانت بروسس، سواء كانت فلوس، سواء كانت اي حاجه ممكن تكون انت بتخسرها عندك في البيزنس، حاجه بتسهل عليك البروسس. طيب احنا في اودو بنعمل ايه؟ هل احنا سايبينك انت والبارتنرز بتوعنا في مصر لوحدك؟ احنا الصراحه عندنا نظام قوي جدا في الموضوع ده بالنسبه للشركات. بنساعد الشركاء ان هم يكونوا احسن وافضل، وفي نفس الوقت بنتاكد ان هم بيقدموا الجوده المطلوبه للعميل. ودي حاجات احنا بنكون انفولد فيها معاك، بنعرف منك اكتر عن المشروع، بنعرف منك اكتر احتياجاتك، وهل الشريك ده هو الشريك المناسب ليك ان هو ينفذ لك المشروع. في حاله ان انت عندك اي مشكله او حصل معاك اي حاجه، انت مش بس لشركه في مصر تتواصل معاها، انت دايما عندك، يعني خلينا نقول الشركه الام موجوده في ظهرك، بتساعدك، بتساعد البارتنر عشان نوصل لافضل نتيجه، ونوصل ان المشروع بتاعكم يتم بشكل سليم. شكرا جزيلا. ليه اودو؟ اودو اولا سيستم كله انتجريتد مع بعض، الموديولز كلها انتجريتد، ده بيفرقوا عن اي ار بي سيستم تاني. ثانيا تقدر تعمل كاستمايزيشن موديولز زي ما انت عاوز. الكاستمايزيشن موديولز بيفيد بايه؟ بيفيد باننا نقدر نواكب اي بزنس موجود في السوق، سواء من الشركات الصغيره للشركات المتوسطه لكمان الشركات الكبيره. حاجه كمان اليو اي واليو اكس بتاع اودو، اللي هو الانترفيس بتاع اودو، سهل جدا التعامل معاه من اي مستخدم. ممكن تاخد تدريب بسيط عليه وتقدر بعد كده ان انت تتعامل عليه. فاليو ديل بالنسبه لاي شركه ان انت تشتري اودو بعيدا عن اي ار بي سيستم تاني، فاليو قصاد الكوست اللي حضرتك هتدفعه. ليه نشتغل مع او اي تي سوليوشنز؟ او اي تي سوليوشنز مش بس شركه تاسست من 2020 ومعاها تقريبا اكتر من 80 شركه عملوا لهم امبلمنتيشن. احنا الحمد لله التيم بتاعنا موجود في اودو من 2014، من ايام ما كان اسمه تيني اي ار بي لاودو 8 لحد فيرجن 17. فكل الفيوتشرز وكل الديفلوبمنت اللي طلع بيه اودو من اول ما كان اي ار بي صغير لحد ما وصل للمرحله اللي هو فيها دلوقتي، احنا عدينا بيها. فده مدينا التكنيكاليتي العاليه عن اي شركه موجوده تاني على مستوى العالم. حاجه كمان الافتر سيل بتاعنا، السبورت بتاعي مش بس بيكون على الشركات الكبيره، لا السبورت بتاعي بيكون موجود على جميع الشركات، سواء يوزر 2 3 100، انا بدي لك السبورت بتاعك، الافتر سيل بتاعك، وده حقك عليا كريفرنس. انا مش ببيع لحضرتك، انا بسبورت حضرتك، انا بكون بارتنرشيب مع الشركه اللي موجوده معايا. انا بارتنرشيب معاك، بارتنر معاك في الشركه، مش مجرد كونسلتنت بقول لك تعمل ايه وما تعملش ايه. لا انا كمان بقول لحضرتك ايه اللي ينفع تعمله جوه البيزنس وايه اللي ما ينفعش تعمله، بحيث ان انت تقدر توصل لافضل نتيجه. ايه اهم الشركات اللي انتوا شغالين معاها، او افضل الشركات اللي انتوا شغالين معاها؟ افضل شركات موجوده معاها دلوقتي في مجال الريال استيت، شركه زي بيراميدز، شركه زي النخيل. معانا كمان شركات بره مصر في الريال استيت والكونستراكشن، معانا شركه زي الكونستراكشن زي ناستك، معانا شركه في المانيفاكتورنج زي شركه كابنوري، معانا كمان في مجال التصنيع شركه في السعوديه شغاله في الغزل والنسيج، معانا كمان ماز لمعهد في السعوديه، معهد ماس في السعوديه، ده للسوليوشن بتاع الاديوكيشن. كل الاندستريز سواء الريال استيت او الكونستراكشن او الاديوكيشن او الاتش ار سوليوشن او اي اندستري او اي سوليوشن احنا اوريدي اشتغلنا عليه،
نفذناه في اكتر من شركه وقادرين ان احنا ننفذه مع اي عميل محتاجه. احنا النهارده في اودو رود شو القاهره، شركه نات سوليوشنز. احنا اودو جولد بارتنر. اللي بيميز نات عن اي اودو بارتنر تاني ان احنا عندنا a very wide spectrum of services. بنقدر نانتجريت حاجات مختلفه عن اودو مع اودو، حتى اي ار بيز ثانيه مع اودو. فده اللي ممكن يخلي نات مميزه عن بارتنرز تانيين. اودو بشكل عام is a very user friendly flexible system. احنا بقالنا اكتر من 4 سنين بنشتغل مع عملاء من جميع انحاء العالم باودو، والحمد لله قدرنا نعمل success stories، وعندنا very big portfolio من العملاء، سواء كان في مصر، في السعوديه، في افريقيا، او حتى كمان في اوروبا. السلام عليكم، انا اسمي محمود طعواش، شغال في شركه تي دي اس تالنتس ديجيتال سولوشن. الحمد لله احنا الهيد كوارتر عندنا في امريكا في كنت، ولينا فرع في الرياض في حي العليا، شغالين في المانيا، ومكاننا في مصر هنا في الشيخ زايد في بارك ستريت. طبعا اودو من يعني اتس ان اي ار بي سيستم، اتس ان اوبن سورس، فسهل جدا ان انا اعدل الكود او ان انا استخدم الكود ده علشان يفت البيزنس بتاعه الكلاينت. مش بس كده، احنا كمان الحمد لله يعني وي ار سوفت وير هاوس، فالحمد لله عندنا تيم كامل من البيزنس اناليست والديفلوبرز، فوي هاف ذا ابيليتي ان احنا نبيلد اني ابلكيشن فروم سكراتش تو يعني فيت النيد بتاع اني كلاينت. ليه تشتغل مع تي دي اس؟ الحمد لله يعني اي شركه عباره عن مجموعه من الناس ومجموعه من الخدمات، فالحمد لله احنا عندنا تيم كامل من الشباب الفريش مايندز. الفريش مايندز دي طبعا هم فيري كرييتيف، لكن الكرياتيفيتي دي بيبقى معاها باشن، فعلشان الباشن دي تبقى محدده الحمد لله في تيم كامل من على مستوى الكونسلتنسي ليفل، زي باشمهندس احمد القوصي مؤسس رايا هولدنج، شريك باشمهندس مدحت خليل قعد 12 سنه سي او لشركه رايا، باشمهندس اسلام سليمان سي تي او مجموعه شركات ماجد الفطيم برضه موجود معانا من الليدرز والفاوندرز. دكتور ايمن الجنيدي مدير مايكروسوفت في امريكا. طبعا في ناس كتير جدا من الليدرز والفاوندرز، ممكن يعني حضراتكم تشرفونا على الويب سايت تو تشيك كل بقى الكاستمرز، كل الاندستريز احنا بنشتغل فيها، مانيفاكتشرنج، كونستراكشن. مين الناس اللي انتوا شغالين معاها الفتره دي؟ احنا شغالين مع ناس كتير جدا، مور ذان 50-60 بروجكتس في مجال المانيفاكتشرنج، كونستراكشن، ريل استيت، ميديكال. اشتغلنا مع سريبرو تك، اشتغلنا مع ايا تك، اشتغلنا مع ابو غالي، اشتغلنا مع فينوس. انا خالد يوسف، شركه سنجل كليك. احنا سوفت وير كومباني بقالنا دلوقتي 11 سنه، موجودين في 3 دول، في الامارات ومصر والسعوديه، باكثر من 70 عميل واكثر من بروفايل واكثر من سوليوشن. احنا لما جينا نفكر كان فكرنا بشكل ثابت في فكره الديجيتال ترانسفورميشن، وازاي الديجيتال ترانسفورميشن ممكن يساعد الشركات ان هي تتطور. فجت هنا فكره اودو نفسها. انا دايما برفض ان انا اعرف اودو از ان اي ار بي، لان اودو اكبر من اي ار بي. اودو اشبه بفريم ورك بيقدم سوليوشنز متعدده جدا، انا اقدر بيها اساعد العميل بتاعي. اقدر ان انا ابلد عليه سيستم مستشفيات، ابلد عليه سيستم طبي، ابلد عليه سيستم شركات المقاولات، ابلد عليه سيستم لشركات الريال استيت، وسيستم ثانيه كتير، والمصانع وغيرها وغيرها. الفكره الاساسيه ان ازاي انا اقدر استخدم اودو بشكل مرن، بحيث ان انا اخلي لكل عميل متطلباته الشخصيه موجوده داخل سوليوشن عالمي بمينيمم كاستمايزيشن، بحيث ان دايما العميل يبقى ما عندوش ديفلوبمنت كتير، ولكن عنده فيتشرز كتير بتاعته هو خاصه بيه. ازاي نقدر نبيلد كاستمر جورني؟ الفكره الاساسيه مش ان احنا نبيع سوليوشن، الفكره ان احنا نساعد العميل ان هو يبيع في البيزنس بتاعه اكتر ويكبر اكتر ويشتغل اكتر. ده يخلي العميل ان هو يروح للنكست ستيب ويشتري سوفت وير اكتر ويقدر يتعامل اكتر. احنا محتاجينه ينجح عشان احنا ننجح معاه. هو ده الفكر بتاع شركه سنجل كليك. احنا قدرنا ان احنا نعمل شغل لاكتر من عملاء بستوري سكسس كتيره جدا. تمام. اول حاجه عملناها وزاره الصحه في الامارات. احنا متولين وزاره الصحه من ناحيه الاي ار بي بقى لنا دلوقتي 11 سنه. تمام. بسكسس ستوري مستمره ولا زالت مستمره لليومنا ده.
احنا برضو جزء من مشروع قومي للتامين الصحي الشامل، ودوت احد اكبر 5 مشروعات قوميه في مصر. تمام، احنا بنتولى هيئه من ال3 هيئات المسؤوله عن ده بشكل كامل، بسوليوشن متكامل للهيئه ديت. اشتغلنا مع بارتنرز ومع شركات كثيره جدا، مع وزاره العدل في دوله الكويت، مع شركات في السعوديه، ومع الاتحاد المصري للمقاولين ترشيد وبنائه في مصر، ومع شركات قطاع خاص وشركات ادويه. البروفايل بتاعنا بينقسم لاكثر من حاجه، منهم حاجات ميديكال، ومنهم حاجات جفرمنت، منهم كونستراكشن، منهم ريتيل، واكثر من سوليوشن بشكل كامل. احنا عاملين منصه كامله لاداره العمليه التعليميه داخل المدارس او داخل المعاهد. عاملين السوليوشن ده الحمد لله عاملينه جوه مصر وبره مصر. السوليوشن بيعمل ايه؟ السوليوشن بقدر ادير من خلاله كافه التفاصيل بتاعه العمليه التعليميه بالنسبه للطلاب، بالنسبه للمعلمين، بالنسبه لاولياء الامور بتاعه الطلاب. بيقدر الطالب عنده داشبورد يقدر ان هو يشوف من خلالها كافه التفاصيل بتاعته، سواء كان الكورسات او المواد اللي بيدرسها، الليفلات، الامتحانات، حتى الكويزات اللي بتتقدم من المدرسين بتوعه. بيقدر يشوف حتى الفواتير او السندات البيمنت اللي هو مسددها او المستحقه عليه. من الباك اند عندي بقدر ادير التايم تيبل بتاع الطلاب، الليكتشرز بتاعته، المواعيد بتاعتها. بيقدر ان كل معلم او كل مدرس موجود عندي يقدر يشوف الجدول الزمني بتاع المواد اللي هيدرسها عنده. فبقدر ادير من خلال السوليوشن اللي احنا عاملينه التفاصيل بتاعه العمليه التعليميه بشكل كامل. بالاضافه طبعا احنا عندنا الموديول بتاع الاتش ار موجود عندي، انا عامل سوليوشن كامل برضو في الاتش ار، بقدر ادير من خلاله كافه التفاصيل بتاعه الاستراكشر بتاع الرواتب، كافه الهيكله اللي موجوده عندي داخل اي شركه او اي مدرسه، من الخصومات اللي موجوده عندي في الشركه على الموظفين، الاضافي، الاوفر تايم، الاستراكشر كامل بتاع الرواتب، الحضور والانصراف. فبقدر ادير العمليه الخاصه بالاتش ار بشكل كامل لحد ما بوصل في النهايه لمرحله اللي هي خاصه ب ان انا اطلع المرتبات بتاعه الموظفين. بالاضافه كمان ان انا عندي طبعا السوليوشن بيشمل الاجازات الخاصه بكل موظف بناء على السياسه الداخليه اللي موجوده جوه الشركه. شكرا لحضراتكم.